अक्बर अल الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان لكل قوم عيد وهذا عيدنا الله اكبر الله اكبر لله الحمد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا كان يوم عيدهم يعني يوم فكرهم باه بهم الملائكه فقال يا ملائكتي ما جزاء ابي يوفى عمله قالوا جزاؤه ويوفى عدله قال ملائكتي عبيدي وامائي قد قضوا فريضتي عليهم لله الحمد وعن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله